بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، سلام جميع الجزائريين والجزائريات اللي عايشين في الجزائر وفي الخارج. أزول فلاون، أزول الجزائريين، إيث الجزائريين اللي عايشين في تمورت كل. Bonjour, salut tous les Algériens, Algériens qui vivent en Algérie et à l'étranger. يا خوتي، السؤال ما بعد الانتخابات، والسؤال est-ce que نروح نفوطي على شخص لانه من جهتي، يعني ما من الدوار تاعي ولا من الشرا تاعي، ولا نروح نفوطي لانه contre شخص، ولا نروح نفوطي على جال ال programme تاعو، ولا على جال ما كانش في ال pouvoir. لان سمعت اليوم، دخلت في اليوتيوب هكذا باش نسمع احد المواطنين قال فوتيت على فلان لان انا كذا من الجهه هذه. يا اخي، ماشي هذا ال vote، ماشي هكذا. On vote sur la personne, on vote sur la confiance de cette personne. C'est pas à cause de كان هو من الجهة هذه ولا من الشرق ولا من الغرب ولا من الجنوب ولا ما على باليش. لا لا، c'est avec un programme. Est-ce que هذا الانسان الوعود تاوعو حقيقة يشد فيها ولا لا؟ لا، لأن كما قلت وزين نعاودها، هاد الأشخاص هادو كانوا كاع في الحكم، وكانوا هذا بوطرطيقة ولا بوسريقة، بن طرطيقة ولا بوسريقة، كانوا في ال pouvoir ما داروا والو. وهذا ثانيا عندي remarque نقولها للناس هادوما، هذا بوس طاب جنانو دوك non، il démissionne، il n'est pas président de la République، لأن راهو في الحملة الانتخابية. هو لا لا، il a reçu كيري وين في la présidence، il a reçu le ministre des Affaires étrangères تاع l'Espagne، تسمى مازالو président. عمري ما شفتها يا خاوتي في le monde يديروها كاع. C'est مجلس الامة، c'est le Sénat هو اللي présenter الجزائر، هما لا لا. سبحان الله، لان قالوا la campagne électorale من الدعم من عند les milliardaires. اغا صح سيدي، لكن هو président، ما يقولوليش باللي ما دار ما توشاش درهم تاع الشعب حتى في la campagne. سبحان الله، تما ما يخرطوش علينا، ما يحسبوناش بهيم. سبحان الله. وثانيا احد الاخوه posa لي question، قال لي ما فهمناش واش. يا اخي، يا الوناس، انت راك تعيط الوناس الشاوي ولا انا، je suis avec aucune personne، je précise، aucune personne، je suis avec le peuple algérien، لان انا مواطن جزائري عندي الحق je m'exprime. Deuxième، واحد ما قنعني فيهم كاع هادو، لان بوشريخه كان في 62 ودا مجلس المحاسبه ال témoin. هذا بن فليس كان ministre de la justice في التسعينات، الناس كانوا يديوهم من الحبس، كانوا مفقودين يومنا هذا. وراها وين كان هدايا؟ وين خرج دوك؟ زعما لو كان ما عندهمش un lien de parenté، كيما يقولوا عندهم بيناتهم un lien de parenté، je précise. وباش انا نروح نفوتي على شخص يعني النخبويه، ما نفوتيش على شخص، je vote sur يعني les paroles، est-ce que les paroles تاوعو de confiance ولا تاع كيما يقولوا، كيما قال حتى طاب جنان وقال كاين 15 انسان يحكم الجزائر، قال لك في تيزي وزو ولا تشفى، مازالها في الفيديو، سبحان الله، في اليوتيوب. حتى بن فليس كيف كيف. La seule solution الجزائر هي قيام اول جمهوريه جزائريه، لان يقولوا جمهوريه الجزائر في 62 ما كاش منها، لان الديمقراطيه تسرقت للشعب، تسرقت، وجماعه الحداثه بومدين وجماعته هما اللي داو ال pouvoir avec force، je précise، مع les combines تاع بن بلة الى اخره. وكاين des دوك الحمد لله الانسان قادر يثقف روحه، حتى في اليوتيوب كاين des émissions ويسمع لهاد يسمع لهاد وي analyser وحده، لان اول جمهوريه هذا الوقت. وثانيا le fédéralisme، لازم تكون فيدرالية في الجزائر. نمد un petit pays عندهم اربع لغات، وكي نقول اربع لغات يعني quatre cultures هكذاك، ils sont unis و ils sont connus mondialement. سبحان الله، هي البلاد هي سويسرا، عندهم quatre langues. J'ai consulté parce que قلت عندها شحال، j'ai un livre على البلاد هادية. يا سبحان الله، دهشت، والله غير دهشت يا خاوتي. سبحان الله كيف بناو un pays solide avec des كيما يقولوا des bases solides. حنايا عاهدوا باش يخينوا الشعب، عاهدوا ويزيد يحلفوا في المصحف باش يخانوا الشعب، ومازالهم يخينوا الشعب، سبحان الله. ويا اخي ما عندي اي حزب، توجه سياسي. حنا نهضروا واش كاين، واش شفنا، c'est mon point de vue، je l'assume. كيما يقولوا نقول حقيقة، قلت وزيد نعاودها. واحد قال زيطوط، يا خويا راجل، و personnellement je lui tire chapeau، راجل point final. الشيخ علي بالحاج الراجل، واسمو سيدهم اللي ماشي ما مش يتذكروه كاع، اللي كان في الحقوق الانسان ومن بعد جبد روحه الى اخره. راجل، رجال نجبدوهم، رجال يجبدوا راجل، ماشي الشياتين ولا الرخاص، لان راكم تشوفوا في التلفزيون الجزائري يجبدوا غير رخاص وحبوا دوك يديروا فتنه، فتنة يعني اللي ما تصراش في الجزائر كاع. Comment ministre va dire في غردايه حبسوا برك votez ومن بعد après ال vote on va les solutions، كيما قال نومان شومانسكي. سبحان الله، c'est la théorie، يعني c'est l'état يخدموا، يعني كيما قال هو في la théorie le pouvoir، la première يعني théorie تاعو، قال بلي l'état، tous les états ils vont هو يخلقوا المشاكل ومن بعد هما يلقاو الحلول، هما بالذات يعني الحلول هم عندهم. كيما هذه تاع غردايه، هما اللي داروها، هذه une preuve concrète، هما اللي داروها باش يلقاو لها الحل. يقول لك votez برك باش الشعب الهموم تاوعو ينساهم. الحمد لله كاين شباب الجزائر واعي حقيقة، لكن ليس الشخص نروح نفوت عليه parce que من جهتي ولا من جهة الآخر ولا لا. لا يا خاوتي، الجزائر للجزائريين، والجزائر يكون جزائري راجل يشد كلمة، واش يقول يعمل. هذه هي الجزائر. كي يضرب في الطابلة ماشي كيما بكري، قررنا سنقرر، يتسمى كي يضرب الطابلة يدير حاجة. حنا c'est le contraire، tout à fait le contraire. وتحيا الشعب، toujours تحيا الشعب، الله يرحم الشهداء، وتحيا الجزائر، وتحيا الشعب، وتحيا الشعب، وتحيا الشعب الجزائري، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وتحيا الأحرار الجزائر اللي مازالهم يهضروا في التلفزيون، في المغاربية، في التلفزيون العصر، ومازالهم يهضروا هنا في كما يقولوا في اليوتيوب. ونشكر جميع أحرار الجزائر، المغنيين كما خونا مروان كيفارا، كما واحد الأخ دار هذيك تاع بعزيز اللي تاع واسمو تاع رونو اللي قلبها هذيك تاع البرطاجية إلى آخره. نشكرهم جميعهم، كل واحد كيف هو يعبر، كيف هو يشارك في الأزمة هذه باش نخرجوا الجزائر من الأزمة الحقيقية، لأن الخطر ليس الآن، الخطر بعد الانتخاب. هذا هو الخوف بعد الانتخاب، واش راح يصرى في الجزائر. نقول لكم يا خوتي السلام عليكم، à la prochaine إن شاء الله.